جيب 1,800,000 نعطوك تلفاز جوده عالية وبسعر ممتاز ونرجعوا لك شوية صرف. انا اليوم جيت نرد على الناس اللي ديما تهدر وتكثر في الهضرة وتقول على التلفزيون راه ما طاحش وراه مازال غالي والناس كامل تشري فيه غالي. التلفزيون راه طايح في السومه، التلفزيون راه لارض لا يقول باللي ما كاش تلفزيون ب 1800 يجي لهنا ونوري له انا تلفزيون ب 1800. عندنا في الرايرون، عندنا في الماكسويل، الرايرون ب 1900، ماكسويل 1800، في ستريم 32 pouces يدير ب2,200,000. وراه التلفزيون انت اللي كتقول ما كانش، تظل ديما الداخلين تبعوا في النشرة تاع 8، او التلفزيون مازال غالي او التلفزيون مازال، لا التلفزيون راه رخيص. الدولة بالعكس، الدولة راه تساعد فينا وراه تدخلنا في l'importation كامل كاين. لا يقول l'importation ما كاش، وراه l'importation ما كاش؟ انت شفت l'importation ما كاش؟ كاين. اروح هنا تشوف في الحوانت باللي كاين l'importation، كاين ستريم، كاين الرايرون، كاين ماكسويل، هذو كاع l'importation. هذو مين راهم يجيبوا فيهم؟ هذو ماهوش تاع الجزائر. وكاين la marque واحد اخرين ثاني تاع الجزائر، منتوج الجزائر لهنا، مونتاج وكل شيء مونتاج فيهم بالسومه رخيصه. فهمتني؟ تتبع النشره، حاكم تليفون تتبع في النشرة وتقول التلفزيون ما كانش ب 1800، وراه ما كانش؟ ها كاين، هاوليك ماكسويل هذا يدير ب 1800، هاوليك الرايرون هذا يدير ب 1900، الرايرون هذا يدير ب 1900. زيد كاين عندي في الستريم ثاني يدير 2,200,000. ستريم هو معروف حاجة مليحة في démo intégré يدير ب 2,200,000. السعر تاعو كان الحال لاحق حتى 3 ملايين، السعر حتى 3 ملايين كان لاحق وكانوا يشتروا فيه. انتم يتبعوا ال publicité، يحبوا يتبعوا ال publicité، يشوف يقول لك انا نتبع publicité، راه طاح وزاد وكذا، ويسمع من ما على باليش، يسمع من النشرة تاع 8 ولا ما على باليش. ما تسمعش اخويا، ما تسمعش. ارواح شوف هاني قدامك، انا نقول لك باللي الرايرون راه 1900. ارواح تحداني لهنا وقول لي وري لي الرايرون باللي 1900. هاوليك الماكسويل ثاني 1800. كاين عندي في ستريم يدير 2,200,000. عندي في ال 40 TCL في ال 40 شحال يدير؟ يدير 4 ملايين. TCL 40، 4 ملايين، 43 ماشي 40، 43 يدير 4 ملايين. انت تلفزيون لقيتو ب 4 ملايين، انت كنت تشري 43 كنت تشري ب 6 ملايين 7 ملايين، دوك لقيتو ب 4 ملايين. كاين الدولة يدعم فينا والدولة تعطينا في السلعه، انتم اللي ماكمش تعاونوا، انتم اللي تحبوا ديروا بلبلة وتحبوا تكثروا الهضرة بزاف وتديروا ما على باليش، تعطوا الاسوام ما على باليش انتم من راسكم وتدخلوا تكومونتوا. لا لا خويا، ارواح تشوف البريات كي راهم يديروا في ارض الواقع ماشي بالهضره. حنا نعرفوا toujours، نعرفوا الحاجة اللي تكون قدامنا، نعرفوا ال prix تاعها، ماشي نهضروا باش نهضروا. ارواح خويا ومرحبا بك، ارواحوا كامل مرحبا بكم. التلفزيون راه كامل الارض، يكذب عليك اللي يقول لك التلفزيون مازال غالي. التلفزيون كامل الارض، التلفزيون كامل الارض. كاين الناس اللي يحبوا يديروا ببليسيتيات ما على باليش، تلقى في التواصل الاجتماعي تلقى يدلك يقول لك التلفزيون ما على باليش كذا. انت كي تروح ليه يقول لك لا لا. انا نوري لك، انا صاحب محل تجاري لهنا، التلفزيون راه باطل 32 كامل كامل ما يديبلاسيش 2,100,000 هكذا. وكاين تاع اللي فيه الانترنت، كاين smart، كاين good لا ها. ولينا تاع 1800 وشحال؟ تاع 1800، تاع 1800 هاوليك عندي في الماكسويل، عندي في انا شوف حنا اصحاب l'électroménager، حنا باش نخدموا التلفزيون نخدموا فيه ب 50000 ب 100000 ودور، فهمتوا؟ سما في l'usine شحال يبيعوا لك ب 1750، يبيعوا لك ب 1850 على حسب التلفزيون، على حسب la marque. حنا ندوروا مع ال client، ندوروا معاه ب 50000. سما حنا نعطوا ال client ماشي نزيروا عليه ونزيدوا له في ال prix كيما راكم نتوما تشروا من les réseaux، تشري من التواصل الاجتماعي، تروح تشري page يبيعوا لك ويزيد يحسب لك تاع transport، يقول لك نجيبوا لك لعندي، يسقم لك ب2,300,000 2,400,000 وبعد تقول ما كانش. لا لا، كاين تلفزيون، كاين تلفزيون كامل، مرحبا بكم. فهمتوني؟ هكذا باش نرد على الناس اللي تقول تدخل حاكم تليفون راقد في بلاصتو ويقول لك التلفزيون مازالو غالي، التلفزيون مازالو كذا، تليفون انتم تهضروا برك، انتم ما ديروش. لا، حنا والدولة لازم كامل توقفوا وقفه رجل واحد مع الدولة. انخفاض اسعار التلفاز راهي واقع اليوم، بعد ما كانت اسعار التلفاز 32 بوصه كان ب 3 ملايين، الان راهو ب1,800,000. ارخص تلفاز 32 pouces راهو ب1,800,000، 18,000 دينار جزائري. هي حقيقة الجزائر الجديدة مع انخفاض اسعار السيارات وانخفاض اسعار الاجهزة الكهرومنزليه تدريجيا، وذلك راجع لاسباب عديدة منها التكنولوجيا. التكنولوجيا اثرت على اسعار التلفاز على العموم. ايضا انخفاض اسعار الشحن من الدول المصدرة اثر على انخفاض اسعار الاجهزة الكهرومنزليه على العموم، وخاصة التلفاز. التلفاز. 43 pouces، من حجم 43 pouces، كامل المواصفات، فيه جهاز استقبال مدمج. وقفت ونظمت عملية الاستيراد، هذا بفضل رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون اللي ساهم في ضبط عملية الاستيراد والتصدير والانتاج المحلي. راه عملية رقابه كبيرة على المصانع والمصنعين. راحت هذيك العادات، السلوكات السابقة السلبية اللي كانت تنهب في العملة الصعبة وتهرب فيها الى الخارج دون استفاده المواطن. الان المواطن اصبح بامكانه الاستفادة من هذه الاسعار. الاسعار، التلفاز راهو بمليون و800، حقيقة هي مليون و800. هاتف حجم 7 pouces راه يدير مليون و800. الان تلفاز 32 pouces راه بمليون و800. تحب تزيد 500 الف تديه بكامل المواصفات، ذكي، smart، فيسبوك، يوتيوب، نيتفليكس، فيه كاع المواصفات. ومرحبا بك، احنا عندنا الكميه وعندنا النوعية وايضا عندنا الاسعار. حاجة تفرح. حاجة تفرح، نعم. نستوسم خير في العهده القادمة للسيد عبد المجيد تبون. انا معاه عبد المجيد تبون. انا نلاحظ انه الاسعار بدات تنخفض مع دخول السيارات، دخول الاجهزة الكهرومنزليه، فتح الاستيراد، مصانع جديده، علامات جديدة بدات تدخل، منها العلامة هايسنس. العلامة هايسنس ايضا عندها صاع كبير. جهاز 43 pouces راهو يدير ب 4 ملايين و500، هايسنس بكامل المواصفات 43 pouces. سامسونج راهو ب 5 ملايين و200، فيه كاع المواصفات، وهذا بفضل سياسة رئيس الجمهوريه. التلفزيون مادام رخيص، هاو رخيص، ها تدخل فيه الدوله، الدولة هي تدعم. انتم اللي ماكمش تدعموا في الدوله، انتم اللي تحبوا تديروا بلبلة وتكثروا لهذاك. لا لا خويا، اروح اشري تلفزيون ب 1800 وما تضلش تهدر وتقول الدوله، الدوله. غير كلمه، كلمة زوج تحصلوها في الدوله، الدولة تدير، الدولة تزيد، الدوله، الدوله. لا لا، بالعكس هي تساعد فينا. ايه، parce que علاه؟ هذا احنا هو الشعب الجزائري، كل واحد عنده جمهورية في راسه، فهمتني؟ كل واحد عنده جمهورية في راسه. احنا الشعب الجزائري ما تقدرش تفهمه. ليه يا خويا؟ انت الدوله تاعك تقول لك احنا رانا ندعموا في المنتوج فلاني ورانا ندعموا في المنتوج فلاني، وانت لا لا. سما انت اذا ما امنتش الدولة تاعك اللي عايش فيها وتاكل فيها وتشرب فيها، واش تامن انت؟ واش تامن؟ نجيبوا لك عمر بالخطاب في جودو باش تامن نتايا؟ سبحان الله، président تاعنا نشوفوا فيه الله يبارك، زير باش يدخل يخدم المنتوج الوطني ويكون المنتوج الوطني toujours في البلاد ويكون هو المدعم الاساسي باش يصدروا لدول اخرى. وانت تجي تقول ما كانش الدوله، ما كانش. يا خويا اخرج، ما تكسليش في بلاصتك وتحكم التليفون وبعد تقول الدوله، مانيش مع كذا ومانيش كذا والانتخابات وما على باليش. يا خويا اخرج، اخرج للشارع وشوف، اخرج لارض الواقع، عيشوا الواقع، ما تعيشوش المواقع يا خوتي.